पारा नंबर 3 आयत नंबर सूरह आले इमरान की आयत नंबर 21। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नल्लज़ीना यकफ़ुरूना बिआयातिल्लाहि व यक़्तुलूना अन्नबिय्यीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना यकफ़ुरूना बिआयातिल्लाहि व यक़्तुलूना अन्नबिय्यीन बिग़ैरि हक़्क़िन ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. حسبك. اقرأ من قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يكونوا بهذا الحديث أسفا. देखिए, एक बात गौर से सुन लें। अगर जिस आयत में हमने सवाल किया हुआ है, बाद में लोग एतराज़ करते हैं जी आपने सवाल किया तो बच्चे ने वहाँ दोबारा गलत पढ़ा तो आपने गलती लगा दी। ऐसा नहीं है। अगर एक जहाँ से हमने जिस लाइन में सवाल किया हुआ उसको हम अगर 5 दफ़ा भी कहें तो उसमें गलती शुमार नहीं होगी, उस जहाँ तक जज ने पूछा है। वहाँ से आगे जब बच्चा चलेगा अगले लफ्ज़ पे गलती करेगा तो गलती शुमार होगी। ठीक है बेटा, दोबारा पढ़ें इसको।
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرهم مرفقا. فهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم إن لم يكونوا بهذا الحديث. فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. فضربنا على آثارهم إن لم يكونوا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. قالوا أولم تك تأتي قالوا ألم دوبارہ پڑھیں فضربنا على آذانهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. قالوا ثم بعثناهم من بعدهم رسلا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الروم مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون أولم يتفكروا في أنفسهم صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.